فريق لعبة كرة القدم تقصى. فريق لعبة كرة القدم لعبة، وحنا كنا نتفرجوا في ماتش مقابلة تاع لعبة كرة القدم. وكاين فريق تاع خاوتنا موريتانيا اللي نبوركوا لهم، فازوا بالمقابلة تاع لعبة كرة القدم وتأهلوا للدور الثاني من تصفيات لعبة كرة القدم. لعبة خي، لعبة لعبة. اللي يلعب يسموه لاعب كرة القدم، والمدرب يسموه مدرب فريق لعبة كرة القدم، والاتحادية الجزائرية للعبة كرة القدم، وكأس إفريقيا للأمم في لعبة كرة القدم. لعبة لعبة، هذا ما كان. خلاص، لعبنا لعبنا، ما نقولوش صنعنا، ما نقولوش فلحنا. يا حمزة خليني نهدر. ما نقولوش فلحنا، ما نقولوش بنينا. لعبنا وخسرنا، لعب، لعبنا وخسرنا وخلاص، هذا ما كان. زيدك من حاجه، ربي كاتب انه ما نطلعوش لل deuxième tour، هذا ما كان هذه وخلاص. تبرك الساق، تبرك الساق، هذا ما كان. اعطيني déclaration اللي دارها لاعب كرة القدم من الفريق الوطني للعبة كرة القدم. اعطيني هذا اللاعب المشهور المعروف، لاعب star، النجم، النجم في لعبة كرة القدم رياض محرز اللي نحيوه، دار déclaration البارح بالليل. اعطيني واش قال. On assume toutes les responsabilités, on n'a pas été bon. Il n'est pas bien, il n'était pas bien, je sais pas, on dirait qu'il n'y a que nous qui avons cette pression قال لك احنا اللي كنا في la pression incroyable. عجيب هذا. Incroyable. Brésil. Bien sûr, ماناش البرازيل. C'est une grande nation du football. On a fait des bonnes choses. درنا حوايج زينين. On est passé beaucoup de fois à côté. ايه. Et c'est la vérité. Mais voilà, toute cette pression La pression اللي كنا فيها médiatique, pour moi, elle est un peu. اه بصح بصح، قال لك la pression médiatique. La pression médiatique, ça veut dire كانوا تحت الضغط تاع الاعلام، ضغط بزاف. هو قال لك نتحملوا مسؤولية تاع الخسارة وكنا حابين نفرحوكم، كنا حابين نفرحوكم في لعبه كره القدم وخسرنا في لعبه كره القدم، ولا كنا تحت الضغط الاعلامي، la pression médiatique تاع لعبه كره القدم. لعبه لعبه لعبه، هذا واش نسموه؟ رياض محرز اللي نحيوه، رياض، واش نسموه؟ رياض لاعب كره القدم، والمدرب واش نسموه؟ مدرب فريق لعبة كرة القدم. ولا التظاهرة اللي تندار في كوت ديفوار يسموها تظاهرة كأس إفريقيا للأمم لعبة كرة القدم. هذا ما كان يا جماعة. خلاص، لعبنا، لعب الفريق تاعنا وخسر، خلاص، السلام عليكم. ان شاء الله ربي يجيب لنا مدرب واحد اخر في لعبة كرة القدم ويتسقم الفريق تاع لعبة كرة القدم، ونزيدوا نشاركوا في كاش تظاهرة من تظاهرات لعبة كرة القدم، وان شاء الله نربحوا في لعبة كرة القدم وخلاص، هذا ما كان. لعب في اللعب، اطلق يا حمزة.